وآية لهم الميتة وآية لهم الميتة وأخرجنا وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب يأكلوا من ثمره وما بأيديهم فلا تشكرون سبحان الذي خلق الأزواج مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخه والشمس تجري مستقر ذلك تقدير العزيز والقمر قدرناه منازل حتى عاد لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرق فلا صريخ ولا إلا رحمة منا وإذا قيل لهم ما بين أيديهم وما خلفكم وما من آية إلا وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ولم يشاء الله ويقول متى هذا ما يرون إلا صيحة فلا يستطيعون توصية وانفق في الصور فإذا هم من الأجداث إلى قالوا يا ويلنا ما أتانا بقدنا هذا وعلى وصدق إذ كانت على صيحة واحدة فإذا جميع فاليوم لا تظلم شيء ولا تجزون ما تعملون إن أصحاب الجنة اليوم شكر وأزواج لهم فيها فاكهة ولا يدعون سلام قولا من رب وامتازوا اليوم مجرمون ألم أعهد يا آدم أن تعبد الشيطان إنه عدو وأن يعبدوني هذا قرآن مستقيم
ولقد أضل منهم جبلا كثيرا أفلم هذه جهنم التي توعد اصلوها بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا ولا يلزمون ومن نعمره الخير أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له هو إلا ذكر وقرآن لينذر من كان حيا ويحق الكافرين أولم يروا ما خلقنا لهم ما عملت أيدينا وذللناها لهم ومنها يأكلون ولو فيها منافع فلا يشكرون واتخذوا من دون الله لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم من نطفة فإذا هو خصيم وضرب لنا ونسي خلقا قال من يحييها الذي شاء وهو بكل خلق الذي جعل لك الشجر أوليس الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق صدق